السلام عليكم خاوتنا، مرحبا بكم متتبعي صفحة ميني مول عين المان. جبنا لكم اليوم خاوتي l'affaire في الروبا، ما شاء الله خاوتي، روبا تاع نساء راهي متوفرة اليوم في المحل، اسعار خيالية مش normal خاوتي. راه ثاني كاينه سلعه تاع الولاد وموديلات صيافي. بارطاجيو لنا ال live خاوتي يطلع، دوك نبداو نعتو لكم les modèles. بارطاجي لنا ال live خاوتي، partagez اللي راه طالعين معنا كامل، بارطاجيو ال live، partagez. راهي دخلت سلعه صيافي ما شاء الله، بيجاما تاع بنات، بيجاما تاع ولاد. نحكي كنا عسل ما كان على بالك. هاي الجماعة دخلتنا اليوم موديلات تاع روبا، روبا صيافي، روبا تاع نساء، سومة ما شاء الله خاوتي، سومة ما تلقاوها في حتى بلاصة بربي ان شاء الله. راكم تشوفوا. المهم شوف اليوم جبنا لهم روبا تاع بنات، شوف قدام ليا، شوف شوف روبا تاع بنات هذه خاوتي، هذه ال tissu تاعها ما شاء الله ما تشربش هذه. شوف الله يبارك، موديل تاع ميكي ماوس. شوف les couleurs تاعها، هاي ديك la couleur فيها ال jaune، فيها ال bleu، فيها. شوف خاوتي، بارطاجيو لنا live خاوتي، فيها les couleurs ما شاء الله، كمية متوفرة ما تخلص ان شاء الله. هذه ال prix تاعها 40000، 40000 خاوتي، prix باطل باطل بلاش ارحي، 40000. روبا تاع بنات les tailles تاعها من 6 سنين حتى ل 10 سنين، 6 8 10، من 6 سنين 10 سنين. كاينه روبا تاع نساء، شوف les modèles، كنا نعطيكم les modèles بشوي بشوي، تبع ال prix هو اللي يهضر. شوف هذا les modèles، هادو les modèles كامل خاوتي راهم standard اللي لبسوا les tailles ما شاء الله. شوف هذا الموديل، شوف les couleurs تاعو، لازم تشوف les couleurs تاعو، ال bleu. شوف الله يبارك les couleurs، la finition ثاني المليحه خلاص. هاوليك الموديل، شوف هذا عندنا موديل، هذا ال prix تاعو خاوتي 65000، 65000 فقط. هذا موديل نعطيكم prix تاع 65000. شوف كاينه هذه 65000، 65000 خاوتي. les couleurs تاعها ثاني كيف كيف، هام ليك les couleurs، شوف les couleurs كامل كامل خاوتي، les couleurs تاعها كامل شابين. شوف هذه التونسية تاع الطربوش خاوتي، 65000 فقط. عندنا les tailles standard كتان خاوتي ما يشربش بال garantie علينا خاوتي، ينقص منها مليمتر على الميني مول. شوف ال motif هذا، عندنا هذا ال motif خاوتي كالعادة 65000 فقط. شوف الله يبارك لك ال motif، هذه عندها خيط خاوتي من الداخل، عندها خيط تعدل كامل، عندها الخيط تاعها من الداخل تريق les tailles. شوف الله يبارك لك ال motif، شوف لباس ما شاء الله. شوف الله ال tissu تاعو ما يشربش، ال prix 65000، 65000 فقط. كما طالع live في ابراهيم، live مزال على ما طلعش مليح. على بالنا يا جماعة مقيله. عندنا هذا الموديل décolleté بالخيط les tailles، شوف الله يبارك عريضة ما شاء الله. شوف الله يبارك la taille ثاني standard، prix 65000 فقط. ال prix تاعها 65000 هذه خاوتي، 65000. كاينه وين عندنا هذه، عندنا هذه تونسية خاوتي. شوف الله يبارك، شوف الطرز تاعها في الذراع، les couleurs ثاني خاوتي ما يخلصوش. شوف الله يبارك في couleurs، شوف عندنا في الباج، المارو، الجون، الروج، الكروجات، les couleurs خاوتي ما يخلصوش، والكميه متوفرة كالعادة. هذه ال prix تاعها خاوتي 85000، ال prix 85000 فقط، 85000 فقط. عندنا هذه الروبه القصيرة خاوتي، هاي كاينه هذه الروبه قصيرة بزاف بزاف les modèles خاوتي ما يخلصوش. شوف هذه ال motif، motif ثاني روعه، les couleurs خاوتي ثاني كالعادة. شوف هذه la couleur، شوف شوف jaune moutarde تاعها، عجبت شوتيتك عبد الرحيم. شوف الله يبارك، taille standard قصيرة بالجياب. هذه ال prix تاعها، ال prix تاعها، هذه ال prix تاعها 90000، هذه ال prix تاعها 90000 خاوتي، 90000 فقط. كتان ما يشربش بال garantie، 90000 فقط. روبا قصيرة، les couleurs تاعها ما يخلصوش. عندنا هذه الروبا ثاني من التونسية القبيليه، هاي اللي في القبيليه خاوتي. السمانه هذه في الميني مول غير ب 100000. شوف الله يبارك من تحت كيفاش راهي مخدومة، شوف بالشقه من تحت في الجناب منا ومنا. ال prix تاعها خاوتي 100000 فقط، 100000 فقط. شوف الله يبارك les tailles تاعها لباسها خاوتي كامل كامل فيهم الخيط تاعهم من الداخل، كامل عندهم خيط من الداخل باش تريق les tailles. شوف الله يبارك. والكميه خاوتي. بديت السنة، بدا الصيف خاوتي، ما راح نحبسو عليكم، كل سمانه جديد خاوتي. شوف الله يبارك، 100,000 فقط، بعد 100,000 فقط. بزاف بزاف خاوتي les modèles. تابعونا في فيديو قادم ان شاء الله. بارطاجيو لنا ال live هذا خاوتي، ما تنساوناش خاوتي. ترقبونا في فيديو قادم ان شاء الله. هذا برك ما تجيكش.